الحقائب جلدية إيطالية محفورة باسم الشركة. أقراط مطلية بالذهب. وهذا المنتوج الرائع الذي يتمثل في قلادة الطاقة. ومن أهم الفوائد ليه هو عنده فوائد لا تحصى ولا تعد، لكن من أهم الفوائد تحسين الدورة الدموية لجسم الإنسان، حماية من الموجات الكهرومغناطيسية، معناها تحميك من كما أشعة البيسي، كما أشعة الشمس، أشعة الأجهزة الإلكترونية بصفة عامة، تقليل من حوادث الصداع بجميع أنواعه، تعمل على زيادة الأكسجين في الدم ومنع تجلط الدم وأمراض الشرايين، زيادة قوة تحمل الجسم، التخفيف من آلام الظهر والرقبة والكتف والمفاصل وغيرها، وزيادة التركيز. وهي مجربة، أغلبية المدربين اللي معانا يمتلكوا قلادة طاقة. توا باش نشرح لكم خطط الأرباح اللي هي تمثل في 3 خطط. باش نشرح لكم منهم الخطة الصفراء البنر بلان، والخطة الخضراء الانترميزيت بلان اللي تتمثل في $90، والأولى هي $50. كما شرحت لكم ثم زوز كورس، ثم 2 كورس تدخلوا فيهم، وثم زوز خطط تدخلوا فيهم هما نفسهم. يعني كما تنجم تشتري كورس، كما تنجم تشتري منتوج باش تنضم معنا للشركة. أخذ أسمى الأسئلة يا ريت للنهاية. بمجرد انضمامك للشركة باش تحصل على هدية اللي هي تتمثل في مكتب إداري محاسب متكامل. هذه شكل الشجرة متاعك اللي باش تتحصل عليها في الشركة معانا. تو باش نشرح لكم الخطة الخضراء. الخطة الخضراء خلينا نفترضوا ان هذه صفاء انضمت معانا، جابت على يمينها شخص قديش باش يولي الرصيد متاعها $10. جابت 3 أشخاص على الرايت باش يولوا عندها $30. كي تزيد تجيب على يمينها على اللفت $30 أخرى، قديش باش يولي عندها؟ 30 يمين و30 شمال. وعلى كل شخص باش تجيبه باش تاخذ $10. صفاء انت جبت من الاول $60. باهي، انت الشركه شنو تقولك؟ كي انت وزنت بين يمينك وشمالك، الشركه باش تضيف لك عموله التوازن اللي هي تتمثل في $30 اخرى، ويولي المجموع الكلي عندك $90. وبين عمولة المباشر وعمولة التوازن، عمولة المباشر تتمثل في الأشخاص اللي يجيبهم من طرفك، عمولة التوازن تتمثل في موازنتك بين الرايت واللفت. إنك أنت لو كان جبت على الرايت واللفت ستة أشخاص و6 على الرايت مش تاخذ عمولة مباشر $120، وبما إنك وزنت باش تاخذ $60. الجملة الكلي اللي باش يكون عندك $240. وإذا كان نفترضوا إنك أنت جبت 12 يمين و12 يسار، العمولة المباشر باش تكون عندك $240، عمولة توازن باش تكون $120. لو انت جبت 24 على اليمين و24 على اليسار، العمولة المباشر باش تولي عندك يا صفا $48 و240 كعمولة توازن. العدد الجملي باش يكون عندك $960. لو كان انت جبت 48 شخص على اليسار و48 شخص على اليمين، عمولة التوازن باش تكون عندك $480. عمولة المباشر
الصوت واضح؟ هل الصوت واضح؟ فما صوت؟ أي فما صوت. كما قلت باش يكون عندك العدد الجملي الكل اللي هو 1920 دولار. السلام عليكم، في صوت؟ السلام عليكم، صوتي مسموع واضح ولا لا؟ طيب دقيقة أفتح العرض. طيب أول شيء أعرفكم على نفسي، معاكم أختكم المدربة إيمان الحمامي من تونس. عمري 21 سنة، أدرس فيزياء أساسية. أول شيء كم معاكم حد متوقفة مدربة ليلى يعطيها الصحة. طيب مدربة ليلى فسرت لكم وشرحت لكم عمولة المحاضر وعمولة المباشر والتوازن. لذلك خلينا الآن ننتقل معاكم إلى الفلاش اوت الديناميكي. يعني انا وانت لما نصير نشتغل يعني بعد فترة طويلة في هذا العمل راح يكبر فريقنا وراح يصير عندنا فريق كتير كبير. يعني تصوروا اذا انا يوميا اخذت عمولة وارباح من الشركة، يعني اخذت كتير ارباح، وانت يا رضا اخذت كتير ارباح من الشركة، وكذلك بالنسبة لصفاء ومحمد. طيب حسب رايكم شو راح يصير للشركة إذا كل يوم الشركة بتوزع مبالغ طائلة إلي وإلكم؟ شو راح يصير للشركة حسب رأيكم؟ أكيد الشركة راح تفلس. لذلك اطمنوا، الشركة عملت صمام أمام وهو الفلاش أوت الديناميكي. طيب الفلاش أوت الديناميكي هو يعني سقف الأرباح اليومي اللي أنت تقدر تستلمه. يعني إذا انضميت معنا في الخطة الصفراء راح يكون سقف أرباحك اليومي 225 دولار يوميا، أسبوعيا 1575 دولار. أما بالنسبة للخطة الخضراء، يعني إذا أنت انضميت للخطة الخضراء راح يكون سقف أرباحك اليومي 450 دولار يوميا. يعني تصوروا أنت كل يوم تستلم 450 دولار. بالله عليكم حسب رأيكم بعد كم من سنة تقدر أنت تحقق كل أحلامك؟ يعني أنا عن نفسي إذا كل يوم نستلم 450 دولار في سنتين، في أقل من سنتين نكون محققة أحلامي كلها، صح ولا لا؟ طيب الآن أنتقل معاكم إلى مميزات العمل معنا. مميزات العمل معنا استلام الأرباح فوريا. يعني إلك دولار، إلك 100 دولار، إلك 1000 دولار تقدر تستلمهم فوريا. العمل الجماعي، يعني أكبر دليل على العمل الجماعي أنه طلعت المدربة ليلى قدمت عرض عمل.
طلعت أنا قدمت عرض عمل مع ليلى، يعني إحنا كنا هنا في القاعة نشتغل في يعني نشتغل في عمل جماعي. طيب المميزات الأخرى العمل معانا التوريث، يعني نتصور أنت يا رضا أنت أستاذ، يا صفاء أنت محامية، يا محمد أنت دكتور. هل تقدر أنك تورث عملك لأحد أبنائك؟ يعني كنا نعرف أنه بعد عمر طويل راح نموت، يعني هل أنت قادر أنك تورث عملك؟ أكيد ولا واحد فيكم ولا أي أحد قادر إنه يورث عمله. لكن معانا أنت لما تنضم لشركتنا، الشركة راح تعطيك عقد توريث تحط فيه اسم الوريث اللي أنت بدك إياه. بالإضافة إلى ذلك العمل علاقات جديدة. يعني أنا في انضمام لهذا العمل تعرفت على كثير أخوة وأخوات من جميع أنحاء العالم. وأنا سعيدة جدا وفخورة جدا بالتعرف على هذم الأشخاص. بمميزات الأخرى اللي عملنا عمل غير إقليمي، يعني أنت تقدر تشتغل في أي مكان وأي زمان. العمل غير منتهي إلى ما شاء الله، مادام عملنا مرتبط بالإنترنت، مادام ما زالت التكنولوجيا أكيد عملنا ما راح ينتهي. بالإضافة إلى عمولة المباشر وعمولة المحاضر.